هذا السؤال الوارد إلينا من إحدى المشاهدات تقول: كلنا يعلم أن الحمل والحيض لا يجتمعان عند تلقيح البويضة، وإذا شاء الله الحمل لا ينزل الحيض أبدا، وهناك كثير من السيدات ولأسباب طبية كثير ليس هناك مجال لذكرها يعانين من نزول الدم أثناء فترة الحيض، وقد يستمر ذلك حتى الشهر التاسع. والسؤال التالي بحاجة لتفسير شرحي. فحالات المخاض قد تزيد عن ساعات وأحيانا أيام، فمتى لا تصلي المرأة التي تعاني من آلام المخاض مع نزول جيب الماء والدم؟ وهل النفاس يحدد بولادة المشيمة أو بولادة الطفل؟ بالنسبة لي موضوعين، وهما يتعلق بالحامل، فطالما أنها حامل فإنها تصلي، وطوال هذه الفترة إذا وجدت الدم فإن الدم بالنسبة لها يعتبر كالنزيف الذي يكون بالإنسان. فإذا كان الإنسان مريضا وكان معه نزيف فإن هذا النزيف لا يؤثر على وجوب الصلاة. فالمرأة الحامل فإنها تصلي طوال فترة حملها، وذلك لأن الحيض بالنسبة لها قد ارتفع، وما تراه من دم فإنه يعامل معاملة النزيف الذي يكون في أي عضو من أعضاء الإنسان كيده أو قدمه، فإنه يصلي. ولو كان مستمرا أي هذا الدم فإنها تصلي. أما بالنسبة للنفاس، إن النفاس عند أكثر العلماء لا يكون إلا بعد الولادة، فإذا ولدت فإنها تبتدئ بالنفاس. ولكن هناك قول من أقوال العلماء من أنه ما كان يسبق الولادة بيوم أو يومين فإنه يعتبر في حكم النفاس، طالما أنها بدأت في المخاض فإنه يعتبر في حكم النفاس. هذا القول قال به بعض العلماء كالحنابلة مثلا، ولكن أكثر العلماء على أن ما يتعلق بالنفاس يكون بعد الولادة. إذا افترضنا أن هناك امرأة قد وجدت ما تجده النفساء بعد الولادة وسبق ذلك الولادة بيوم مثلا، فإنها تأخذ حكم النفساء، وذلك لوجود ما يشابه النفساء. ولكن إذا لم يكن ما يشابه النفساء من بعد ولادتها فإنها لا تأخذ هذا الحكم، وفي ذلك أنها لا تعتبر نفساء. الشريعة الإسلامية قد خففت على النفساء، وكذا بالنسبة للحائض. نجد بأن هذه المرأة التي قامت بالولادة فإنها بحاجة إلى التيسير في شريعتنا الإسلامية. ومن هذا التيسير أن الشريعة قد أسقطت عنها الصلاة في هذه الفترة، فإنها في فترة المخاض الذي عقب أو أثناء الولادة فإنها قد بذلت جهدا كبيرا، فبمجرد ولادتها فإنه تسقط عنها الصلاة طوال فترة النفاس، طوال فترة الدم، حتى تطهر. وقد تطهر بعد أيام وقد تطهر بعد أسابيع، بما لا يزيد عن 40 يوما. إن ما ينتشر عند الناس من أن النفاس 40 يوم هذا هو الحد الأقصى، وليس هو لابد أن تكون 40 يوما، أي ممكن أنها تطهر ب35 يوم. فطالما أنها طهرت وانتهى نفاسها فإنها تصوم وتصلي في هذه الحالة. إذن هو الحد الأقصى وليس هو الحد الذي يكون ملازما مع كل امرأة.